بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نتعلم الهيدر. الفكرة من الهيدر بكل بساطة، لما يكون انت في عندك فقرة داخل الصفحة لازم تحط لها عنوان. اللي راح يساعدنا بتنفيذ هاي الفكرة هي خاصية الهيدر. الهيدر في لها أكثر من نوع، عندنا من H1 ل H6. تعال نتعرف عليهم. في البداية أنا هون مطبق أكثر من هيدر. أول هيدر هتلاقي إنه خطه كثير كبير، وهو عبارة عن H1 بيكون دايما أكبر حجم. النص الثاني هون بستخدم أنا الهيدر 2، انتبهت إنه أصغر من الهيدر 1. في عندنا هسه هون الهيدر 3 هتلاقيه أصغر من الهيدر 2. الهيدر 4 هتلاقيه أصغر من الهيدر 3. وفي عندنا الهيدر 5 والهيدر 6. هم هدول الهيدر احنا بنستخدمهم داخل الصفحة. اتوقع الموضوع جدا سهل وبسيط، فتعال نطبق هاي الفكرة كودينج عشان نتأكد انك انت فاهمها 100%. هسا احنا داخل مشروعنا اللي هو ال HTML. بدي انشئ فولدر جديد. اول اشي لازم اكبس على اي مكان فاضي، بعدين اسوي نيو فولدر، هاشتاج رقم هذا الدرس رقمه 10، هاي داش، خلينا نكتب هنا هيدر، وهاي انتر. داخل الفولدر ننشئ ملف وبنسميه index.html. بدي أعلمك هسه اختصار تكتب فيه الاستراكتشر الخاص بالصفحة بشكل سريع. في عندنا هنا علامة التعجب، انتبهت شو اللي صار؟ حكالك انت حاب تستخدم هنا الدوك تايب HTML language header، وعندك هنا البادي. بحكي له طب شو في تحت؟ 3 علامات تعجب، هي فقط عبارة عن document type HTML. تعال نشوف فقط هيك، لكن أنا بدي أكتب لي الكود كامل، فعلامة تعجب واحدة بيطلع لي الكود كامل. هاي بختارها. ايش في عندي هون؟ هتلاقي الدوكيمنت تايب HTML، هتلاقي عندك HTML language English، في عندك head وفي عندك body. البادي فاضي، لكن الهيد في شغلة اسمها ميتا. الميتا ما راح أوجع راسك هسه فيه، لكن إن شاء الله خلال الكورس في عندنا محاضرة كاملة بتحكي فكرة الميتا. هسه راح نشطبها مع بعض. وهاي بسيف. داخل البادي تعال نعمل هسه كومنت. كيف سويت الكومنت بشكل سريع؟ كنترول مع فورورد سلاش. خلينا نكتب اختصارات الهيدر اللي عندي اياها. هيدر 1، هيدر 2، هيدر 3، هيدر 4، وهيدر 5، وهيدر 6. هسه بقدر اخليهم كلهم على سطر واحد، صح؟ بيكون ارتب زي هيك. نكتب هون هيدرز، نفتح هيك براكت، ونحط كل العناصر جواتهم. تعال هسه نطبق مع بعض. اول اشي في عندي هيدر 1، وفي عندي هيدر 2، بعدين عندنا هيدر 3، هيدر 4، وفي عندنا هيدر 5، وهي هيدر 6. في نقطة مهمة، أنا بقدر مثلا أمسح 6. انتبهت شو اللي صار؟ أنا شطبت 6 من الأوبن تاج، برضو انمسحت من الكلوزنج تاج. مثلا بدي أكتب 5، وهي كيف صارت؟ باستخدام الاكستنشن اسمها رينيم تاج، شرحناها في محاضرة الاكستنشن. خلينا نكتب هنا 6. بدي أضيف عنوان عشان نشوف الاختلافات بيناتهم، هيكون نفس العنوان عشان أقدر أشوف الاختلافات. وهي سيرت. بدنا نعمل هسه عملية الرن، بنروح على جو لايف. طبعا أكيد راح نختار الفولدر اللي اسمه هيدر، وهي وراي هايبر تكست مارك اب لانجوج. وانتبهنا الأحجام كيف بتكبر وبتصغر. أكبر إشي عندي إياه هيدر 1، بعدين هيدر 2، هيدر 3، هيدر 4، هيدر 5، هيدر 6. أصغر إشي عندي هو الهيدر 6. أتمنى كانت الأفكار سهلة وواضحة، وبنشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.